حبايب، راح اجرب اكثر تجربه بحياتي احبها، هي المظلي، قفز المظلي. الله، اتمنى اجربها. شعور القلب. We were meant to be, no doubt. A teenage love. Everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we're going. I don't know at all. I don't know how we're going. I'll be moving on. هلا والله حبايب الغاليين، مشتاق لكم. صباح الخير. طبعا انا قعدت من وقت ورتبت الغرفه، اخذت لكم لقطات حلوه. هذا ال vlog الثاني. اموت عليكم حبايب القلب. شكرا لكم على تعليقاتكم البارحة على التيك توك، على اليوتيوب، على كل التواصل. احبكم انا هواي. طبعا هنا اجواء المكان خرافيه، ارقى وافخم فندق في شمال العراق، من ضمن ارقى الفنادق. طبعا هنا الشوارع اللي الميزة بها الحلوة اللي تشوفها قبال عينك هي النظافة في شمال العراق، والخضار همين خضار، الاشجار كلها يعني موجودة بكل الشوارع، بكل الشوارع. وراح نصور لكم فيديوهات وتابعونا على انستغرام. والله بعد ما ادري شو لكم، يعني الشغلات اللي شفتها من ضمنها الهواء، الهواء هنا يعني نقي يختلف. طبعا هاي الفقرة اللي هي عندنا فقرات بعد شوي بال group، اكو شغلات حلوة ان شاء الله انشركم اياها. احلى متابعين، والله احبكم كلش هواي وشكرا لكم. وباي مكان بالكرة الارضية دائما شو نقول؟ حبيبي يا ابو عبد الله. شكرا لكم حبايب. حبايبي، هنا البوفيه مفتوح، راح اختار لبلبي لان طيب. هذا عندك لبلبي وشوربه، شوربة هاي. اريد لبلبي، اختار لبلبي. حبايب، من اطيب الاطباق هنا، من ارقى واطيب الاطباق. هذا لا اختاره فغير كان من عنده. وهنا اصدقاء قاعدين هناك، هذا ابو علي هنا قاعد، هذا لا رجع يصور. طبعا لا، هذا vlog اليوتيوب. شنو اختارت الاكل؟ اختاريته تقريبا يعني إيه؟ اكثر شيء بيه نباتي طبيعي. ليش يعني؟ يعني سلك على زيتون على جبن. هذا صحيا اكثر فائدة يعني؟ بس بيه. لو انت تحبه؟ يعني احبه وصحي يعني. وحتى البيت لو يعني ما مو دائما. والاكل هنا لحم. ليش هاي فلافل؟ هاي شنو؟ لا، ماكو فلافل. لا، شنو؟ لا، لحم بعجين. ها؟ كل شيء تلقى هنا، خبيطه. ودي لا عم معدل رقي. فاليوم ما طلعنا، باكر لو عقب نروح للجبال والاماكن الحلوة، المولات. تمام، هم نصور لكم فقرات حلوة. وهذا فندقنا. طلعتكم ثاني يوم، انا هسه حاليا ثاني يوم. تمام حبايب، شوف ذاك المنظر، الغيوم. طيب حبايب، احنا حاليا اليوم الثاني من الرحلة هاي من اجواء سليمانيه، فما اعرف، اجواء تخبل والله صراحة، شعور غريب هيجي. والهواء هنا يعني هسه حاليا صح يعني مو كلش باردة. يعني الشيء الحلو بالسليمانيه يعني الشوارع نظيفة كلش، يعني شوارعها. واكثر شيء لفت انتباهي هو الشوارع، اكثر شيء بالرحله هاي لفت انتباهي هو شوارع سليمانيه، يعني نظيفة جدا، يعني كلش نظيفة. والاشجار، شجر هنا، شجر بكل مكان، بكل مكان. وبعد الشيء الحلو هواي ذكرته، دائما ذكره، الهواء هنا يعني يختلف، نقي. ويعني انا قلت لكم بعد شنو والله شيء حلو، الفيديو او الصورة اللي تاخذها من اي مكان تطلع حلوة، لان الجو، الغيوم، شوف الغيوم تاثر. يعني هسه مرات اذا نصور الظهر كلش ماكو يعني الضوء قوي، فهيك الضوء ناعم، يعني الاضاءة ناعمة. فاحلى متابعين، احبكم هواي. يعني انا جاي احاول اطلع لكم كل اللقطات اللي يعني حلوة. تمام، فحاليا يعني ما راح للمكان، وحاليا انترنت ما عندي، انترنت ما عندي ابد، لان الانترنت يخلي البطارية شنو ضعيفة. فانا على العمد ما اريد انترنت، اريد ابقى جولة كاملة في شمال العراق بدون انترنت، هذا الشيء المهم. تعال خلينا نشوف اول خيمه، خلينا نشوف شلون نصبوها هواي. بس تعال، انت اليوم نصبتوها مودي؟ اي نعم. انا اللي اشوفه، تعال راح افصلها، الخيمة اللي بيها هاي الاعمده، تمام؟ اعمدة والتبات مالتها، تعال ترى التبات مالتها، شوف هذا ما راح افلشه، بس شوف هاي تبات الخيمه، ثبتها هيك، تمام؟ كل واحدة شلون هاي، ترى كل واحدة شلون هاي. شوف حبايب، شوف هاي واحده، شوف شلعت، بينما ما تخليها هنا التراب، التراب يعني مو مثلا قويه، لا، بالعكس رطبه رطبه رطبه. هنا عندك الفتحات من هيك، هاي السحابة من هنا تقدر تخليها من جوا. حبايب حبايب، احنا حاليا في شمال العراق. يعني كنت اتمنى ادخل مليون باليوتيوب، اتمنى باليوتيوب ادخل مليون، اكون مشهور يعني بشيء حلو ومؤثر. الحمد لله والشكر، حاليا بعدنا تقريبا 40 ألف مشترك ندخل مليون، يعني نقول دخلنا، يعني بس يعني نقول دخلنا مليون واشتركتوا وفرحتونا همين. يعني هاي اللحظة يمكن اللي ادخل بيها مليون يمكن احلى لحظة بحياتي وافتخر بيها، لان كانت هاي الشيء من الطفولة قديما. يعني مثلا كنت اقول الواحد مثلا، يقول لي انا هيك احب، اتمنى عندي يوتيوب وهاي، يقول لي معود شنو يوتيوب؟ بس هو شيء بداخلي، يعني ما انا ما اقدر، يعني هو شيء بداخلي. فشكرا لكم حبايب على كل دعم دعمتوه، على كل like، على كل تعليق، على كل محبة بداخلك. يعني مو الا مثلا الا تدعمني ولا تخلي like، لا، انت بداخلك تحبني، يعني بالبيت تحبني. انا اشكر شكو واحد دعمني وشكو واحد شجعني، شكو واحد وقف وياي. احب يعني مثلا اشكر يعني مثل والدتي، اصدقائي احمد، وهواي هواي، واشكر شكو واحد طلع وياي بالفيديوهات، يعني الاطفال او المتابعين اللي طلعهم، ليوثي، جون، حسوني، وكلهم اشكرهم اني، لان هم يمكن 80% نجاح القناة هم، لان اكثر شيء اطلعهم هم اني. حسب القصة اللي عنده، مثلا هذا عنده موهبه، او هذا مثلا عنده شيء حلو او كلامه حلو، مثل ليوثي. ليوثي تعال تعال ليوثي، هو قبل يقول لي ها حسوني. فهاي الشيء يعني اللي احبه، وان شاء الله ندخل مليون باقرب وقت، يعني ما بقى شيء. وانا حاليا محتفل محتفل، حتى لو ما دخلنا مليون عادي، لان محتفل بالمحبة اللي اعطيتني اياها والتعليقات اللي قدمتوها. فحبايب انا احبكم كلش هواي، الجاي اقوى كلش، وان شاء الله نحتفل بالمليون والدرع المليون يجينا. فيعني شعور غريب هيك تدخل مليون انت بشمال العراق، جو حطاب. احنا جو حطاب هيك يعني نقول احنا حاليا في شمال العراق، احنا راح نحتفل. انا كنت اتمنى احتفل بالمليون، بس ما اعتقد راح ندخل مليون، لان بعد 40 الف هواي، يعني راح نرجع بعد 3 ايام لبغداد. ماشي حبايب، فشكرا لكم كلكم الجميع. رضا واشكرك همين. اول ما دخلت باليوتيوب، هذا مرتضى بن عمتي، اول ما دخلت اليوتيوب فتحنا قناة على البلياردو وهيك، فهو اول واحد اشترك بقناتي. انا اشكرك، اشكر الكل، شكو واحد حبني ومسامح الكل. شكو واحد حكى علي، شكو واحد وقف ضدي، شكو واحد قال لي يعني كلام بظهري، انا مسامحك يعني للامام علي، يعني من كل قلبي، يعني ولا بالي فد شيء ولا هاي. فشكرا لكم حبايب، وان شاء الله نحتفل بالمليون بالبيت او ويا المتابعين ويا يوثي. يلا حبايب، في امان الله، احبكم كلش هواي، ودائما وباي مكان، باي مكان بالكرة الارضيه، دائما شو نقول؟ حبيبي يا ابو عبد الله، bye. الحزام، parkour، skateboard. الشعور خرافي خيالي، كانما بالمانيا. يلا ابو علي، يلا يروح. يا خلا خلا بنص الشارع ابو علي. اي يلا يلا يلا. حبايب، لقيت مجتبى متابعني، احبك هواي مجتبى. تحبني؟ احبك هواي. بعد عمري، يلا خلينا ناخذ لك صور حلوة امشي. ليوثي ليوثي، اموت عليك انا، احبك هواي انت وجون وحسوني وكل اللي طلعوا وياي بالفيديوهات. احبكم اني من جبل ازمر في شمال العراق. ان شاء الله في اليوم تجون وتكبرون انتم المتابعين، والبنات همين، البنات كلهن. اخ. وين رايحين؟ هاي ما عندهم. حبايب، هذا مكانهم. وين كابتن؟ وين رايحين؟ قفز المظلي هذا. انا لا راح نقفز. شو تقول للمتابعين يجون لهنا؟ شو رايك؟ تعالوا. اهلا وسهلا ولا لا؟ اي كلش. بس بشرط تستمتعون. كون تجي وياهم. اي هاي. نجي انا وياك كون وياهم. نجي وياكم. نسوي تجون شركة. عزموني. كل الطيران على عكس الاتجاه. يعني من اخذت العدة رحت الحين. شوف هاي وين سوق هاي، شوف. ايه. ايش؟ هاي من ورا يجي، لازم احنا هم على الرياح تتجهون. عكس الاتجاه. حلو. بصورة عامة، وقت طيران الشخص يتراوح بين ال 15 وال 25 دقيقة. راح نعطيك فيديو كامل ممنتج من لحظة الإقلاع إلى الهبوط. السيارة راح تكون في منطقة الهبوط، تجيبك تصعدك ليمي. حبايب، تسلقنا جبل ازمر، رجعنا قفز المظلي. حبايب، هنا جاي يجهز المظله. شعور غريب هيك، اتمنى اجربه. صعد صح سوني؟ ها خطره؟ ليش تخاف؟ لك شنو هاي؟ هاي صار انا انزل منها، بطلت. حلو. حبايب، باقي دقائق على القفز المظلي، وهذا الارتفاع الكبير، اكبر ارتفاع في العالم يا اخوان. ما ادري خالد، شو وقت هاي بديت القفز المظلي؟ احنا بديناها 2009. 2009. بديناها هاوين، مجرد انه نجي نطير ونرجع. حلو. وراها دخلنا دورات دوليه، اخذت اجازات دوليه. إيه. المدربين مالتي، طبعا انا عندي احد المدربين الثالث على العالم اللي هو كاكا هونر. حلو. وكاكا حسن اللي هسه قبل شوية طار ويا الولد. إيه. هذا انسان رئيس حكام بالشرق الاوسط. حلو. برياضتنا احنا. حلو. تمام، فالناس اللي راح تطيرون وياهم امينين، ثقات، ويخافون على حياتكم قادة. اكثر من حياتهم. حلو. وما نطيركم بصورة عامة اذا كان الهواء غير مثالي او اجواء غير شفتكم مثاليه. نزلتونا من هناك على مود غيرت مود الهواء. الهواء. حبايب، هاي المظلة قدامي، راح اجربها. شعور يخبل، احلى تجربه بحياتي. I am wasting all my time. I'm messing up my mind. I only need someone. ذنك هاي علي، هاي بيش هاي؟ الاخ العزيز. ايش سعرها هاي؟ 1000. دولار عزمنا عنه. هاك طلعوا خذ. اعطيني محفظتي ليش؟ خذ. حمود ذني. صفاوي، شلونك؟ شو عفتني؟ شفتك اول يوم سولف هواي. ايش قلنا احنا؟ انت عفتني. لا. انت عفتني، تركتني. You left me. تتذكر؟ So I be sad. اوف اللجنة. تتذكر اول فيديو عنا؟ ايه طبعا. فوج. حكينا والله، اتذكر. حكينا، قلنا عن شو اسمه، انا انسى هواي. اقف، انا اتذكر. ايه. شوف، اهم شيء هاي الحركه. هاي. طول دي. قلت اليوم صديق جديد وأنا عافية، ما تعرفت أتعرف، شنو عليه. رايك بالعفويه لو عافية. والله تتذكر. حبايب، وصلنا لهنا، وصلنا الى اكبر مدينة العافية سليمانيه. شلونك؟ اهلا وسهلا. هذا vlog باليوتيوب. حبوا تابعين اليوتيوب؟ حبابين. احبهم لان يحبوك. اقول لك سؤال، ايش كم مرة جيت هنا؟ وايد. يعني جيت 20 مرة؟ شوي اقل. اقل؟ يعني مو هواي. ها؟ اول مرة هسه أنا تاكسي. اول مرة، هسه اوقف من اول مرة. انا اطلع وياه عادي. شنو اكثر شيء لفت انتباهك في المكان هذا؟ اكثر شيء حلو. جمال الطبيعه، الجبال. حلو. الالعاب الجميلة كلش. والخضار، انا اهم شيء الخضار. هسه حاليا ماكو موسم خضار. ايه، بس لا، الالوان، يعني الخضار قبل، هسه انا ما بعرف. قصدك الاشجار. الأشجار، إيه. كلش حلوه. كلش حلوه، انت حلو. شنو اسمه هذا؟ باستا. يلا روح روح. ابو علي، حركة حلوه، ابو علي حركة حلوه. رايحين المن؟ نجيب هدايا المتابعين. هدايا المتابعين. احنا اليوم وين؟ احنا اليوم طبعا بالبداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشكر صديقي ابو علاوي بعد عمرك. على هاي الجولة الحلوة. طبعا بالمناسبة هاي الجولة هي على مود هديه للمتابعين. حلو. لان المتابعين يستاهلون، لان حلو. حسوني يستاهل. حلو. وهسه هو تعبني جدا، هلكني والله. شنو اريد هديه للمتابعين؟ قلت له يابا تدلل، راح ناخذك الشارع سالم. ايه. ونشوف لك هديه مناسبة للشخص المناسب وللمتابعين. يستاهلون لو لا؟ اكيد. like وتعليق واشتراك. like وتعليق وال explore مالتهم، ونشكرهم جزيل الشكير على دعمهم لابو علاوي وبوساتين. وابو علي هنا خجول خجول بعد. حسين علي اليوم وين؟ حسين علي اليوم في شمال العراق، في السليمانيه. في شارع؟ في شارع سالم. الو، يلا حبايب. حبايب، هنا الاجواء شعبية كلش، يعني اللي يجي وما متعلم على السليمانية والشوارع وما شنو يجي هنا، فالمتعلم على الشعبية وعلى سوالف القهاوي والاكلات الشعبية يجي هنا شارع سالم. حبايب، اليوم اليوم الاخير بشارع سالم، راح اشتري هدايا المتابعين وراح ناكل ونطلع، يعني نطلع شو وقت نطلع؟ 8، لا، 8 نوصل بغداد، لو 8 نطلع، 8 نطلع بغداد. كاظم الساعة. نجف، عماره، بغداد. اول عسبك، اول عسبك. باوعني، الكوت هناك، كوت هناك، كوت. كوت على راسي. قال لك. والعمارة على راسي، والنجف على راسي. حبيبي. والكركوك على راسي. بصرة بصرة. بصرة بصرة بصرة. هاي، ها علاوي، ها علاوي، شو ما لقيت هديه للمتابعين؟ ما لقينا. اكيد حتى لو نظل 8. ل8 ل10 ما عندنا شيء. علاوي علاوي يا حسوني، مشتاق لار لو لا؟ صديق قبل ساعة راح. لا والله. لارو لازم يجي لارو. اي والله، اقول لك لا، ثقيل لو لا؟ ما يتابعك هسه هو. تابعك اليوم؟ ادخل، اذا متابعك بعدين معتب راح. لا، مو قلت لك انا راح اصنع محتوى. ايه. زين، اقول لك. اللي هو يرجع يتابعني وانا ما هسه هو بس يوصل البيت يلغي اشتراك. هذا ضافك؟ اي هاي لا. حبايب حبايب، اليوم نهاية اليوم، اخر يوم بالفندق، فان شاء الله نلتقي بمغامرات قوية والرحلات جاية ان شاء الله. قبل شوي قاعد تعبان كلش، فشكرا لكم حبايب على كل شيء، احبكم انا هواي، ان شاء الله مغامرات جاية قوية. bye، ان شاء الله نجيك بغير وقت. وداعا فندق، ان شاء الله نلتقي وياكم بغير وقت. bye حبايب، تعبتكم انا ودوختكم. اذا شفتوا هذا الفيديو خلي like واشتراك حلو، وهذا الفيديو اريده 1000 تعليق و20000 like. يلا bye.